السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم يا جماعة حلقة جديدة من 2310 سؤال من التسريبات. أول سؤال بيقول لي شخص معه 30 ورقة نقدية من فئة 20 و5. تمام كده؟ إذا كان معه 420 ريال فكم عدد الأوراق من فئة 20؟ هنا بنحل يا جماعة بنظام التجريب، بنجرب. لو قلنا مثلا 20 ورقة، جرب 20 في 20 يا جماعة ب400. باقي لنا كام من 30 ورقة قبل كده؟ باقي لنا كمان 10 في 5 ب50، يبقى 400 وكام؟ 50. هو قال لي 420 يا جماعة، الحاجة غلط. نجرب كده 18، يبقى 18 من أبو 20 زائد كمان أبو 5 كام؟ الباقي اللي هو 12. 12 في 5 يعني يا جماعة هنا هذا 18 في 2 ب36، نحط الصفر، وهنا 5 في 12 ب60، نجمعهم ب 420. الحل يا جماعة صح 420. أختار 18. ما نصف العدد يا جماعة 2 أس 50. كلمة نصف العدد يا جماعة أنا أضرب في نص أو أقسم على 2. هنا في ساوي لو أقسم على 2 يا جماعة، أقسم على 2. طب هنا أس 50 وأس كام؟ 1. أطرح الأسس، هيدينا 2 أس 9 وكام؟ و40. 50 ناقص 1 49. أختارها 3/4%. كلمة في المية يعني مقسوم على 100. أقسم على 100 يا جماعة. طب 3/4 عليها كام؟ اللي هي نفسها 75 من 100. طيب على 100 يا جماعة، يبقى أقول له 75 زي ما هي، وحرك الفاصلة كام خطوة؟ خطوتين لليسار. طب هي هنا اهي، كمان خلوني أحط يا جماعة، أحط صفرين بس، صفرين وأحط الفاصلة. يبقى الرقم ده يا جماعة 75 هو إيه؟ إجابة ج من 10,000. 4 أعداد متوسطهم 24، ومتوسط أول عددين 10. ما متوسط العدد الآخرين يا جماعة؟ طيب نعمل إيه؟ اعتبر بس الأعداد دي منطقة إن هي س زائد ص زائد عين زائد لام مثلا يعني. كلمة متوسط يعني أقسم على عددهم، أقسم على 4 بيساوي كل 24 يا جماعة. قال لي متوسط أول عددين، يعني متوسط يا جماعة أول عددين يعني أضرب جمع الأول زائد التاني وأقسم على 2. طب أخلي الاتنين إزاي يا جماعة؟ أخلي الاتنين إزاي؟ اضرب كله في 2 واضرب هنا كمان في 2. أصبحت كده س زائد ص زائد عين زائد لام على 2 هتساوي 24 في 2 ب8 و40. المتوسط يا شباب س زائد ص على 2، ده متوسط أول 2 اللي هو بكام؟ ب10. زائد المتوسط التاني اللي هو كام؟ اللي هو عين زائد لام على 2. ودي 10 طرف التاني بإشارة مخالفة، يبقى ده يا جماعة هيساوي عندي 48 ناقص 48 ناقص 10 هيساوي 8 وكام؟ و30. الموضوع بسيط. أكمل النمط. 3 هنا زودنا يا جماعة، هنا 2، زودنا هنا 4، زودنا هنا 6، يبقى هنزود هنا 8 صح كده؟ زود هنا كام؟ 10، يبقى الحل 33. رجل أعطى زوجته ثمن الراتب، وأعطى ابنته ربع الراتب، وابنه مثلي البنت، يعني ضعف اللي أعطاها للبنت أعطاها للإيه؟ للولد. وتبقى معه يا جماعة 4000 ريال، ما راتب الراجل. طيب نعمل إيه؟ الأول نجمع كده الثمن زائد الربع. قال لي مثلي ما أعطى البنت، يعني مثلي الربع يا جماعة هو إيه؟ اللي هو النص. الأول يا جماعة أحد المقامات كده، واحد المقامات كده في الآخر. أحد إزاي؟ أخلي المقام كله 8، اضرب ده فوق وتحت في 2 تبقى 2 على 8 يا جماعة، ويضرب في 4 تبقى 4 على كام؟ على 8. جمع كده 1 و2 3 ودي يبقى 7 يا جماعة. يبقى هو صرف 7 على 8، كام باقي له؟ باقي له يا جماعة 1 من ال8 من الراتب اللي هو نفسه 4000. طب عايز س لوحدها، اضرب الطرفين في كام؟ في 8. اضرب هنا في 8 وهنا في 8 يا جماعة، ادينا 32,000. الحل 32,000. 5 أعداد متتالية مجموعهم 85. ما العدد الأكبر يا جماعة؟ قلت قبل كده النظر حاجة مهمة جدا. لو قال لي متتالية، متتالية يا جماعة معناها إيه الكلمة دي؟ معناها العدد اللي في النص اللي هو الوسيط هو نفس المتوسط. تمام كده؟ يعني إيه برضه؟ لو قسمت 85 على 5 هيجيب لي العدد اللي في النص. طب اقسم كده 8 على 5 فعل واحد وباقي معانا 3، تبقى 35 على الخمسة.
يبقى اللي في النص يا جماعة 17، يعني قبله 16 وبعده 15. طب ليه كده؟ إنه قال متتالية. اللي بعده 18 وكام 19 يا جماعة؟ أكبر عدد فيهم 19. شكل المجاور مثلث مرتبط الأضلاع، طول ضلعه 6. مين منتصف ضلع فيها يا جماعة؟ المهم حاجة دايرة. طالما يا جماعة إيه؟ مين في المنتصف؟ هنا يبقى دي 3 ودي كمان 3، هو نص قطر يعني. طب هو السؤال بيقول لي إيه؟ حاجة دايرة محد بيساوي يا جماعة، محد يساوي القطر ضرب طه. لما دي 3 يا جماعة القطر كله ب6، يبقى 6 طه. أختار 6 يا جماعة. قارن بين عدد الدقائق من الساعة 9:12 مساء حتى الساعة 9:02 مساء اليوم التالي. يا جماعة أنا عدى قد إيه كده؟ عدى 24 ساعة وبفرق بس حوالي 10 دقايق كمان. تمام كده؟ يعني بقول له يا جماعة كده أحول أول الدقايق الأول، يبقى 24 ضرب 60 عشان أحول من ساعات لدقايق، وأطرح كام؟ خلي بالك أطرح 10. 24 يا جماعة في 6 أحط الصفر، 6 في 4 ب24، 6 في 2 ب12 و2 يبقى 14 ناقص 10 ادينا 1400 وكام؟ و30 دقيقة يعني بالظبط. تمام كده؟ اللي فيه 10 دقايق هنا من 12 إلى 2. هنا بقول لي 1490، هي طبعا هي الأكبر. أختار إيه يا جماعة بقى؟ الأكبر. السؤال بيقول لي هنا يا جماعة إذا تضاعفت النفايات الورقية المعدنية، معلش النفايات المعدنية على حساب النفايات الورقية، كم تصبح النفايات الورقية يا شباب؟ خلي بالك دي تضاعفت، كانت 15 بقت 30% يا جماعة. على حساب مين دي؟ دي نقصت منها 15 كمان، يبقى دي أقول له طرح 15 هيدينا 20%. يبقى الحل عندي ب20 إيه؟ في المية. الأعداد 89 139 189 تقبل القسمة على نون ولها نفس الباقي، فما أكبر قيمة للعدد يا جماعة؟ نون. تمام كده؟ نون دول عدد، واحد من دول. طب نجرب نقسم كده. لما أقسم على 10، 89 على 10 فيها كام؟ طبعا فيها 8 والباقي عندك 9. 8 في 9 8 في 10 ب80 بقى 9. اكتب الحل والباقي هنا. تمام كده؟ طب يا جماعة 139 على 10 هتقول له فيها 13 والباقي 9. 189 فيها 18 والباقي كام؟ 9 يا شباب. طيب هل دي أكبر نون؟ هل 10 دي أكبر واحدة ولا ممكن حاجة أكبر منها تأدي نفس الغرض بالظبط يا جماعة؟ نضطر نجرب الباقي. رغم إني بقول لك في أي اختبار ما نجربش حاجة. طبعا الأول نفع معاك خلاص، ولكن هنا لازم أجرب يا جماعة إن هو قال لي أكبر قيمة. في أرقام أكبر منها كمان، 15 أكبر منها، 15 أكبر منها، 3 أكبر منها. نجرب كده يا جماعة ال 15 يلا مع بعض. 89 يا جماعة ال 15 فيها كام؟ 15 ضرب 5 ب75. واضح؟ يعني فيها كده مثلا الخمسة. بقى معانا كام الفرق بينهم يا جماعة؟ الفرق 14. طيب هنا يا جماعة 139 لو قلنا العشرة مثلا في 15 يا جماعة ب150. الأقل بيدي كام؟ دي أقل من اللي يبقى 9. 15 أهي. 9 في 5 ب45 و9 في 1 ب9 و14 يعني 139. معلش 135. 100 أطرحها عندنا كام يا جماعة؟ يبقى لك الحل فيها 9 وباقي 4. باقي القسمة اختلف، إذا يا جماعة ده لا يصلح. أجرب مين؟ أجرب ال25 يا جماعة. 25. طب 89 قسمة 25 فيها 3، اللي 3 في 25 ب75. الباقي كام يا جماعة؟ نطرح كده هيدينا الباقي 14. طيب 139 يا جماعة 25، أنت عارف الخمسة في 25 ب125 أقرب واحدة فيها الخمسة. طب باقي كام؟ أطرح 139 ناقص 125 هيدينا يا جماعة برضو 14. طب 189 يا جماعة قسمة ال25، أنت عارف إن 200 قسمة 25 بتديني 8 صح؟ بس ده أقل شوية، هتبقى باخد كام؟ السبعة يا جماعة. ناخد السبعة فيها السبعة. الباقي كام؟ اضرب 7 كده في 25. طبعا السبعة قلنا 6 في 25 150، يبقى السبعة بتساوي 100
75 يا جماعة. اطرحها من هنا كده هيدينا برضه الباقي كام؟ 14. يبقى ده كمان أكبر رقم ممكن يجي بالاسم عليه هو 25، بحيث تدينا إيه؟ نفس الباقي، نفس الباقي يا شباب. الحل عندي بكام؟ ب25. ال30 على فكرة لو جربتها هيطلع لك برضه زي بالظبط 15 بالظبط، هيطلع الرقم مختلف. جذر س تكعيب يساوي 343 يا جماعة. ما قيمة س؟ هنعمل ايه يا شباب؟ هنا برضه ممكن احلها كمعادلة، ممكن اجرب الحلول يا شباب. طب قولي هنا ايه؟ جذر س تكعيب معناها ايه؟ جذر، جرب منها 7 كده، 7 في 7 في 7، هل هيساوي 343 ولا لأ؟ طبعا ده جذر تربيع يا جماعة، يطلع بره الجذر بكام؟ بواحد، يبقى 7 جذر، تطلع ب7 جذر 7، لا تساوي مين؟ لا تساوي 343. طب نجرب اللي بعدها يا شباب كده، نجرب برضو التانية اللي هي كام؟ 49. أقول له هل جذر 49 في 49 في 49 يا جماعة تحت الجذر أهي، هل هيساوي الرقم ده؟ نعمل حل إزاي؟ طلعت بره الجذر، يطلع بره الجذر بواحدة، يبقى طلعت 49 يا جماعة. ضرب جذر كام؟ عندك أهو 49 جذر 49، دي بتطلع ب7، هي 49 ضرب 7 هيدينا يا جماعة 3 4، ففعلا يبقى حلها صح، يبقى الحل عندك ب49. صرف أحمد 3750 وهي تمثل 15% من راتبه. ما راتب أحمد؟ يعني يا جماعة منها ضرب تبادلي، 375 دي 3750 تمثل 15%. طيب الراتب كله كام يا جماعة؟ س تمثل كام؟ تمثل 100%. عشان أجيب الس نعمل إيه؟ أضرب تبادلي، يبقى الس هتساوي يا شباب أهون 3750 ضرب 100 قسمة 15. هختصر بس يا جماعة، هختصر. اقسم مثلا دي على 5 فيها 3 يا جماعة، وهنا برضو على 5، 37 على 5 يا جماعة. فكان ممكن أختصر على فكرة من الأول خالص، مرة واحدة على 5 مرة واحدة يا جماعة، أقسم على 15 مرة واحدة عادي. تمام كده، نرجع كده خطوة أهي، أنا هقسم كده على 5، وطبعا الحل الأول ينفع برضه، بس أنا عايز أختصر خطوة بس. دي فيها الواحد خلاص. طب هنا يا جماعة 37 فيها كام؟ 15 فيها 2، فيها 2 باقي معانا كام؟ باقي معانا 7، تبقى 75 يا جماعة. فيها كام؟ 15 فيها 5، ونحط الصفر، يبقى 250 في 100 يا جماعة. نحط إيه؟ هذا 250، نحط كمان الصفرين يا شباب، يبقى 25,000 هو الراتب. تركة القسمة بكيفك أنت تحل براحتك، اختصر خطوة خطوة أو مرة واحدة بكيفك، المهم الأنسب لك أنت. إذا كان مساحة مربع تساوي مساحة مستطيل يا جماعة، طوله 7 وعرضه 4 سنتي، قارن بين محيط المربع ومحيط المستطيل يا جماعة. الأول يا جماعة نجيب المستطيل أهو، المستطيل طوله 7 وعرضه كام؟ 4. تمام كده، المساحة بتساوي طول في العرض بتساوي 28، يبقى أنا عندي برضو مربع يا جماعة، هو المربع مساحته برضو 28، يبقى الضلع بكام؟ الضلع في نفسه اعتبرها معادلة، كل س تربيع بتساوي 28، الضلع في نفسه. هجيب الضلع اللي هو س بتساوي جذر يا جماعة كام؟ هذا الجذر الطرفين، ده عبارة عن جذر 4 في 7، الأربعة جذرها 2، يبقى 2 جذر 7، 2 جذر 7. ده يا جماعة طول مين؟ ضلع مربع. طب محيطه يساوي إيه؟ محيطه هيساوي 2 جذر 7 ضرب 4، يعني هتساوي 8 جذر 7 يا جماعة. طب محيط المستطيل بيساوي إيه يا جماعة؟ بيساوي الطول زائد العرض في 2، اللي هو 7 زائد 4 وأضرب في 2، دي 11 في 2 بتساوي يا جماعة؟ 11 ضرب 2 بتساوي 22. طبعا يبقى المحيط المستطيل إيه؟ أكبر من محيط المربع. اختار بقى. إذا كان س زائد 3 أس 22 بيساوي 9 أس 22 يا جماعة، اوجد قيمة س بحلها هنا، أو أكتر من طريقة يا جماعة، أكتر من طريقة. أول طريقة إن أنا أجرب الحلول، أجرب مثلا 3 هنا مكان 3 كام؟ ادينا مثلا 6 أس 22 هتساوي 9 أس 22، لأ. طب أجرب كلها 6 يا جماعة، 6 زائد 3 ب9 فعلا، يبقى الطرف اللي هنا 9 وهنا 9 تنفع. طب الطريقة التانية أعمل إيه؟
اختصر او اسمها اختزال الاسس، اقسم دي مع دي راحوا مع بعض، اصبحت س زائد 3 تساوي 9، يبقى س بتساوي كام؟ 6. ما الدرجة التي حصل عليها أكبر عدد من الطلاب يا جماعة؟ لازم أركز أشوف فين الدرجة وفين الطلاب أصلا. هنا طلاب، الدرجة يا جماعة، الدرجة اللي فيها أكبر عدد من الطلاب أهي دي تقابل كام؟ من 4، أختار 4. شكل المجاور مستطيل بداخله 4 مستطيلات تشابه المستطيل الكبير يا جماعة. ما قيمة س؟ هنا هنحل يا جماعة بنظام التشابه. إزاي التشابه يعني؟ عندي مستطيل صغير أهو، طوله س وعرضه 1. طوله س يا جماعة هو، وعرضه كام؟ 1. في واحد تاني كمان كبير، الكبير طوله 4 وعرضه س يا جماعة. طيب بما انهم متشابهين يبقى الطول على الطول يساوي العرض على العرض. طول الصغير ده يا جماعة طوله كام؟ طوله س، طول على طول التاني 4 هتساوي عرض الصغير ب1، عرض يا جماعة الكبير اهو عرضه س، اضرب تبادلي س في س بس تربيع هتساوي 4 في 1 ب4، يبقى س هتساوي كام؟ هتساوي س هتساوي 2. ما ينفعش تقول سالب 2 هنا، ده طول صح؟ يبقى الحل بيساوي ايه؟ 2. إذا كان أ زائد ب زائد ج زائد د على 4 بتساوي 8، وأ زائد ب على 2 يا جماعة ده اللي هو المتوسط الحسابي، يعني الأول عددين يساوي كام؟ 10. تمام كده؟ أوجد ج زائد د على 2 يعني المتوسط الحسابي للعددين التانيين. طب أعمل إيه يا جماعة؟ أحاول أخلي الاتنين بس، اضرب الطرفين في 2 يا جماعة، هنا في 2 وهنا في 2، فدي مع دي بقى دي 2 يا جماعة. طيب يبقى أصبح أ زائد ب على 2 دي الأولى أهو، زائد التاني اللي هو ج زائد د على 2 يا جماعة. الأول ده ب10، طبعا دي بقت كام؟ 16. ودي 10 طرف التاني بإشارة مخالفة، يبقى عندك الجيم زائد د على 2 هتساوي 16 ناقص 10 هتساوي 16 ناقص 10 بتساوي 6. معلش نقص سعر قلم 10% وزاد سعر دفتر 10%، فأصبح متساويين في السعر. إذا كان تمن الدفتر الأصلي 100، جميل جدا يا جماعة، الدفتر 100، طب زاد ولا نقص؟ الدفتر يا جماعة زاد، يعني أصبح 110% من سعر من الدفتر، هيساوي كام يا جماعة؟ التاني نقص، طب نقص كام؟ نقص 90%، نقص 10% يا جماعة، معلش نقص 10%، يعني أصبح 90% من سعر مين يا جماعة دون؟ من سعر القلم، ده اللي نقص. طب الدفتر سعره كام أصلا؟ 100، يبقى 100% يا جماعة أنا على 100 ضرب 100 اللي هي إيه؟ سعر القلم، هتساوي 90 على 100 على القلم يا جماعة. 100 تروح مع 100، دي 110، خلي بالك أنا آسف كتبت غلط، 110. عشان كده يا جماعة سعر القلم ده أضرب إيه؟ في مقلوب الرقم ده، يبقى القلم بتساوي يلا 100 على 90 ضرب 100 وإيه؟ و10، اختصر كده صفر مع صفر، يبقى 11 يا جماعة في 100 بتساوي كام؟ حط صفرين بس واسمة 9، يبقى اختار ج. 2 أس 5 اسمها 2 أس 4. في حالة يا جماعة القسمة تساوي الأسس الأساسات، أطرح الأسس يعني هتساوي 2 أس 5 ناقص 4، يعني 5 زائد 4 يا جماعة بتساوي 2 أس كام؟ 9. أوجد قيمة س زائد ص يا جماعة، س زائد ص، تمام كده. س عبارة عن إيه؟ زاوية خارجة عن المثلث، صاد نفس الكلام. طب هل 50 زاوية خارجة؟ لأ، اللي بتكملها هنا يا جماعة هي اللي زاوية خارجة، اللي بتكملها كام؟ اللي هي 130. طب خد نظرية بتقول لي إيه؟ مجموع الزوايا الخارجة تساوي 360، يبقى عند س زائد ص زائد 130 كله بيساوي 360 في أولى ثانوي. وادي الطرف تاني إشارة مخالفة يا جماعة، يبقى س زائد ص تساوي 230 بعد إيه؟ بعد الطرح. هند تخبز كيكة فواكه وتحتاج 50 مللي من العصير البرتقال
و150 مللي من عصير الليمون يا جماعة، الاستخدام 600 مللي. طبعا ده ضرب تبادلي. اللي مثلا البرتقال يا جماعة 50، الليمون قبل الليمون قد إيه؟ قبله 150. طب حطينا 160، لا 600 معلش، 600 من الليمون، مقابلها قد إيه يا جماعة؟ من البرتقال اعتبرها س، وضرب تبادلي على فكرة، يبقى س هتساوي يلا 50 ضرب 600 على 150 يا جماعة. طبعا الصفر يروح مع الصفر أهي، أو اقسم دي على 5 حسب 3 يا جماعة، هيديني هنا الحل بكام؟ 200. الحل 200 ملي لتر. إذا كان لام نون ناقص ميم بتساوي لام ناقص ميم نون يا جماعة، أوجد قيمة نون. طالما عايز قيمة نون يا جماعة هاجي أخلي القيمة كلها نون طرف واحد، يبقى دي تروح طرف تاني بإشارة إيه؟ إشارة موجب لأن هي سالبة أهي. يعني عندك لام نون زائد ميم نون برضه هتساوي، ودي للطرف التاني برضه، يبقى عندك لام زائد ميم، خد نون مشترك يبقى لام زائد ميم هتساوي لام زائد ميم. أختصر ده راح مع ده يا جماعة. طبعا النون هتساوي كام؟ هتساوي واحد. القسمة منقولش صفر، القسمة تساوي واحد يا جماعة، لما أقسم الرقم على نفسه يدينا إيه؟ يعطي واحد. إذا كان نسبة المتفوقين إلى الكل، السؤال ده الناس بتغلط فيه كتير جدا مع إنه بسيط. في فرق يا جماعة بين مثلا نسبة المتفوقين إلى الراسبين مثلا، أو النسبة المئوية للمتفوقين. تمام كده؟ النسبة المئوية بقسم على الكل، لكن نسبة مثلا المتفوقين إلى الكل قال لي كام هنا؟ قال لي 1 إلى إيه؟ إلى 4، صح؟ كم نسبتهم المئوية؟ المئوية يا جماعة ده إيه؟ يعني كم في المية دول؟ كل واحد من كم؟ كله من 5، كله من 5. عايز أخلي اسمها مئوية يا جماعة، اضرب في 20 واضرب في 20 هيدينا 20 على كام؟ على 100، يعني 20%. مربع محيطه بيساوي مساحته عدديا يا جماعة، مساحة المربع هنجرب هنا نجرب. طبعا انتوا عارفين الحتة دي بالذات، الأربعة في أربعة ب16، وأربعة 4 مرات برضه بإيه؟ ب16، صح؟ فدي سؤال هدية في الامتحان تحله في لحظة واحدة. معادل المئات برضه السؤال ده هدية، قال لي مئات احذف أول عددين بس، خد الباقي، يبقى 700 كام؟ 96. حل ألف. لو قال لي عشرات يا جماعة احذف رقم واحد بس، آلاف احذف 3 أرقام، دي مين؟ سؤال برضه تشابه. إذا كان المثلثان متشابهان فما قيمة س يا جماعة؟ نعمل إيه؟ بقسم كل ضلع على نظيره. الضلع ده مثلا س زائد واحد، س زائد واحد اسم يا جماعة نظيره اللي هو 2 س ناقص 3 هتساوي هنا 8، اسم كام؟ 12. اختصرها، اقسم على 4 على 4 فيها 2 على كام؟ على 3 يا جماعة. يلا ضرب تبادلي، اضرب 2 س ناقص 3 ده في 2، وس زائد واحد في كام؟ في 3 يا جماعة، يبقى 3 س، 1 في 3 بكام؟ 3 هتساوي 2 في 2 4 س يا جماعة، ناقص 2 في 3 بكام؟ ب6. هدي هنا وادي يا جماعة الطرف التاني، يبقى عندك هنا س بس هتساوي 6 زائد 3 بتساوي كام؟ 9. الحل يساوي 9. إذا كان مساحة المظلل 15 أوجد مساحة المستطيل. طيب يا جماعة مساحة المستطيل بتساوي إيه؟ بتساوي الطول في العرض. الطول عندك 4 و4 8، العرض مجهول. طب العرض عبارة عن إيه يا جماعة؟ ده عبارة عن ارتفاع شبه منحرف. طيب وأجي ب15 أجيب إزاي ارتفاعه يا جماعة دول؟ أنت عارف إن مساحة الشبه المنحرف بتساوي نص مجموع قاعدتين اللي هو 2 زائد 4 في الارتفاع، ده كله بيساوي 15. طب 2 و4 6 على 2 فيها كام؟ 3، يبقى 3 عين، يبقى عين بتساوي كام يا جماعة؟ عين بتساوي 5، صح؟ يعني دي ب5. اضرب طول في عرض 8 ضرب 5 يساوي كام؟ 40 وحدة مربع. قارن بين حجم مكعب طول حرفه 3 وحجم 60 مكعب طول حرفه كام يا جماعة؟ نص. طب نجيب الأول كده مع بعض. حجم مكعب يا جماعة حرفه 3 يبقى بتساوي كام؟ 3 في 3 في 3 3 مرات بيديني 27. طب حجم 60 مكعب له 60 ضرب
نص في نص كم مرة؟ 3 مرات يا جماعة، 3 مرات. تمام كده. ممكن نختصر 60 مثلا على الأربعة فيها 15 على الاتنين يا جماعة، ده ايه؟ فيها 7.5. 7.5 أكبر ولا 27؟ طبعا 27 أكبر، بختار 1000. إذا كتب أحمد مقالة من 375 كلمة 15 دقيقة، في كام دقيقة يكتب مقالة يا ابني؟ يكتب مقالة كام؟ 200 كلمة يا جماعة. طبعا ده ضرب ايه؟ تبادلي. 375 كلمة في 15 دقيقة. طب ال 200 كلمة يا جماعة كده في قد ايه؟ في س ضرب تبادلي. يبقى س هتساوي 300، أقسم هنا أقول له 200 ضرب 15 على 375. أختصر يا جماعة دي، أختصر. أقدر أقسم مرة واحدة على الكام؟ على 15 مرة واحدة زي ما عملت قبل كده عادي. على 15 يا جماعة، يلا دي فيها الواحد. 37 على 15 فيها كام؟ تقول لي فيها الاتنين. بقى معانا 7 بقت 75 على 15 فيها الخمسة. يعني عندك 200 اسم كام يا جماعة؟ 25 بتساوي 8. الحل عندك يساوي 8 ايه؟ دقائق. القسمة حسب الايه يا شباب؟ حسب التدريب. إذا كان شخص يقرأ خمس أسباع كتاب في 15 يوم، ففي كم يوم يقرأ ينهي الكتاب؟ ينهي كله، يعني عايز كله يا جماعة على بعض. طب قال لك إن إيه؟ 5 أسباع الكتاب يقرأه في قد إيه يا جماعة؟ 15 يوم. باقي له قد إيه؟ باقي سبعين، 2 على 7 من السين، يقرأه في قد إيه يا جماعة دي؟ ده ضرب تبادلي. تمام كده، عشان يبدأ إيه؟ تبادلية السين خلاص. طبعا لما تلاقي سؤال زي ده هنا مثلا في 100% يروح مع بعض، أو 7 مع 7 يروح مع بعض برضه زي كده، مقام زي المقام. يلا يا جماعة، 2 في 15 ب30. قسمة 5 هيدينا كام؟ 6. يبقى هو يا جماعة هيكمل السبعين الكتاب في 6 أيام، وخد قبل كده 15. يبقى 6 زائد 15 بتساوي كام؟ 3. واحد وكام؟ معلش، 21. الحل عندك 21. 2 طرح 1 من 1000. نعمل إيه يا جماعة هنا؟ تحط هنا بس دول أهو 2 طرح 1 من 1000. تعمل إيه يا جماعة؟ نحط بس هنا فاصلة، 3 أرقام، نحط 3 أصفار. استلف بقت 10 و9 و9، ودي بقت 1 طبعا. 10 ناقص 1 ب9، 9 ناقص 0 9، 9 ناقص 0 9، فاصلة 1 ناقص 0 بإيه؟ بواحد. فالحل جيم يا جماعة. ما نسبة ما يملكه أحمد إلى ما يملكه إيه؟ محمد. طبعا يا جماعة ذكر أحمد الأول، خلاص كده. اللي في الغنم أهو. فين أحمد؟ ذكر الأول أحمد. أحمد اللي هو عندك أزرق 6، يبقى 6 على كام؟ على 8. اختصرها يا شباب على 2 وعلى 2. هي 2 3 على كام؟ على 4. 3/4 نختار ده. قارن بين 2 أس 5 و5 أس 2 يا جماعة. 2 أس 5 طبعا 2 في نفسها كم مرة؟ 5 مرات، دي بتساوي 32. طب 5 تربيع ب25، طبعا ده أكبر، أختار 1000. حسابات عادية. طيب إذا ظمأ جمل فإن نسبة الماء في جسده 84%، وعندما يشرب يصبح وزنه 800، وتصبح نسبة الماء إلى وزنه 85%، فما وزنه وهو ظمآن؟ سؤال جميل جدا يا جماعة، ركزوا كده معايا. دلوقتي لما الجمل يعطش، هل المية بتخلص من جسمه ولا في لسه نسبة مية؟ في مية مع عظام مع لحم كلام من ده. تمام كده؟ طب قال يا جماعة نسبة المية 84%، معناها الباقي اللي هو إيه؟ العظام واللحم ده كله كام في المية؟ 16%. من كام؟ من وزنه اللي هو س يا جماعة، يعني ضرب س. تمام كده يا شباب؟ طيب لما يشرب يصبح نسبة الماء في وزنه كام؟ 85%. يعني العظام واللحم طبعا ما بتغيرش، صح؟ اللي هو الباقي كام؟ 15%. بس هنا من كام يا جماعة؟ قال لي وزنه يصبح كام؟ 800. من 800 يا جماعة. يبقى طبعا العظم ما هيتغير واللحم ما هتتغير وزنها. واضح كده؟ يبقى في قبل الشرب هو نفسه بعد الشرب. 15% من س هي نفسها 15%، يعني على 100 يا جماعة. على 100 معلش، خليها على 100 أحسن، أو خليها في المية مش مشكلة. من كام؟ من 800 يا جماعة، ضرب 800. تعرف في المية مع في المية يا شباب برضه؟ في
المية مع في المية مع بعضها، يعني 16 س بتساوي 15 ضرب 800. بلاش تضرب، هيختصر أحسن، هيختصر أحسن من الضرب. لما أقسم مثلا على 16 فيها الواحد، 80 على 16 فيها 5، نحط صفر، يبقى س بس يا جماعة. س هتساوي 15 ضرب 50، حط الصفر، 5 في 15 ب75، يبقى وزنه هو ظبطان كام؟ 750 كيلو جرام. إذا كان جذر 2 زي جذر 2 زي جذر 2 زي جذر 2 بتساوي جذر س، أوجد قيمة س. هنعمل إيه يا جماعة؟ هجمع ده كله. عندي كام جذر 2؟ عندي 4 جذر 2 بتساوي جذر س. طب عايز أجيب الس، أخلص من الجذر إزاي؟ أربع الطرفين، أربع هنا وربع هنا يا جماعة. تربيع الأربعة 16، تربيع جذر 2 ب2، تربيع جذر س يا جماعة يروح مع بعض يدينا كام؟ س. س بتساوي 2 في ضرب 16 بتساوي 32. ما عدد الأعداد الصحيحة من 1 إلى 40 تحتوي خانتها على إيه؟ 2 أو 3 يا جماعة. دي فيها فكرة جديدة جدا. هي الأول يا جماعة لو قال لي 2، لو قال لي مثلا أو تفرق كتير جدا عن لو قال لي إيه تفرق في إيه؟ لو قال لي أو بحسب لك مثلا ال 32 ده عدد واحد، ده عدد. لكن لو قال لي أحسب دي عدد وده عدد تاني يا جماعة، يبقى عدد إيه؟ تمام كده. يبقى هنا أحسب دي برضه إيه؟ أحسبك عدد واحد فقط. طيب الأعداد يا جماعة عندي من 1 لحد 9، عندي كام؟ 2 أو 3؟ عندي 2. طيب اللي هم 2 و3. طيب من 10 ل 19 عندي 13 وعندي 12، يعني عندي كام واحد؟ كام بره؟ عندي 2 بره يا جماعة، 2 بره. طيب أرقام من 20 إلى 29 يا جماعة، عندك كام رقم؟ هنا 10 بس، 10 بس. يعني هم مين؟ من 20 21 22 فكلها فيها 2 صح؟ 23 نعتبرها رقم واحد بس، اتفقنا حاجة واحدة بس. 24 25 26 27 28 29 كلهم كم رقم؟ 10. طيب من 30 يا جماعة ل 40 عندي برضه 10 تانية يا جماعة. هتقول لي طبعا في 32، لا ده رقم واحد بس. جمع كله يطلع 24 الحل، 24. إذا كان 1 على س زائد 1 على س بتساوي 5، إذا 1 على س تربيع زائد س يا جماعة تربيع بتساوي كام؟ هنا هعمل إيه؟ هنا هربع بس الاثنين، هربع الطرفين، هربع ده وربع ده. الحل عندك إيه يا جماعة؟ 1 على س تربيع زائد الأول ضرب التاني في 2 يا جماعة. مضرب ده في ده، س تروح مع س، ضرب 2 دي 2 بس، زائد س تربيع كده بيساوي 25، والطرف التاني يبقى 1 على س تربيع زائد س تربيع بتساوي 25 ناقص 2 بتساوي كام؟ 23. محمد ركع 60 كيلومتر في الساعة وبعد ساعتين كان المتبقي 20% يا جماعة. طب يا جماعة بعد ساعتين مش قد إيه؟ ممكن في الساعة 60، يبقى في الساعتين مش 120 كيلو صح؟ طب قال لي باقي 20%، يبقى هو خلص كام؟ خلص 80%. طب قول لي كام المسافة الكلية اللي هي 100% كام يعني يا جماعة؟ هعتبر إن هو إيه؟ س. طبعا ضرب تبديل يا جماعة هنا س هتساوي إيه؟ 120% واقسم على 80. طيرنا صفر مع صفر يا جماعة، اختصر كده مع بعضه، اختصر على 4 وعلى 4 فيها 2 فيها كام؟ 3 صح؟ طيب 100 على 2 يا جماعة فيها 50 في 3 ب100 وإيه؟ و50. يبقى له كده 150 المسافة الكلية 150 إيه؟ كيلو. السؤال التالي: حظيرة كلها ضأن ما عدا 10، وكلها إبل ما عدا 12، وكلها بقر ما عدا 14 يا جماعة. كم عدد الإبل؟ طبعا دي لها طريقتين للحل: الطريقة العادية بتاعت زمان 3 معادلات، وطريقة تانية أحسن قانون بيقول لك إيه؟ نجمع كل ما هو بعد كلمة ما عدا يا جماعة، بعد ما عدا كله، كل ما بعد ما عدا هو كام؟ 10 زائد 12 زائد 14. تحت كان عندي كام نوع؟ عدد الأنواع، عدد الأنواع يا جماعة اللي هو عندنا 3: ضأن إبل وبقر، طرح واحد. يعني هيدينا كده يا جماعة اجمع كله كده، هيدينا هنا 36 قسمة 2 يعني يساوي كام؟ 18. يبقى العدد كله يا جماعة 18. هو طلب مني الإبل، قال لي هنا إيه؟ كلها إبل ما عدا 12 يا جماعة، يبقى 12 من 18 ادينا كام؟ 6. يبقى الإبل عندي ب6.
إذا كانت هناك حلوى تتكون من 7 مواد وكانت 3 مواد منها تتشكل أكثر من 99%. الكلمة دي لها معنى يا جماعة عندي أكثر من 99%. قارن بين نسبة ال4 مواد الباقية أو 1%. طبعا يا جماعة أكثر من 99% ده 1 صح كده؟ اللي باقي هنا قد إيه؟ طبعا أقل من الواحد. اللي باقي هنا أقل من 1% يا جماعة صح؟ 1% إيه؟ أكبر. أختار هنا ده. قال لي كلمة أكثر من. متوازي المستطيلات النسبة بين طول ارتفاع العرض 6 2 ل 5 على الترتيب. ما ارتفاعه إذا علمت أن حجمه 1620 يا جماعة. طبعا عارفين الحجم بيجي إزاي. الحجم بيساوي الطول ضرب العرض، الطول ضرب العرض ضرب ارتفاع صح؟ طب هل ده يا جماعة طول وده ارتفاع عرض؟ لا ده نسب بس. طب حبيت أجيب له أعمل إيه؟ بقول له إيه؟ أقول له 6 س ضرب 2 س ضرب 5 س يا جماعة كله بيساوي كام؟ 1620. طب كده اختصر. ممكن اختصر مثلا 2 ضرب 5 ب10 ترى أصلها 0. يبقى عندك س في س في س يا جماعة عندك 6 س أس 3 بتساوي 1 6 2. اقسم طرفين على كام؟ على 6 وعلى 6 يا جماعة. 16 على 6 فيها كام؟ فيها الاتنين. بقى عندك 4 بقى 42 على 6 فيها 7 يبقى 27 يا جماعة. س بجماعة الجذر التكعيبي للطرفين يبقى س بس بتساوي 3. طب عايز اجيب الارتفاع يا جماعة في النص ارتفاع. اضرب 3 في 2 ب 6 حل 6. لو طلب مني مثلا الطول يبقى 3 ضرب 6 18. العرض 3 ضرب 5 ب 15 وهكذا. قارن بين 1 ولا 91 قسمة 4 يا جماعة 90. نعمل ايه؟ الأول بس واحد المقامات هنا يا جماعة. أضرب أرفع كسر معلش أرفع كسر. 1 في 9 ب9 زائد 2 11 يبقى 11 على كام؟ على 9 قسمة 4 على 9. ممكن أقلب الكسر. ممكن أخليها زي ما هي 9 تروح مع 9 عادي. اقسم 9 على 9 4 على 11 يا جماعة. ده هيساوي 4 على 11 على كام؟ 11 على 4. طبعا دي فيها 2 وبقى معانا كمان 3 على 4 يا جماعة. 2 وتلات أرباع. لكن هنا واحد بس يبقى التاني أكبر. اختار بقى. شكل مجاور. قارن بين قيمة س و190 يا جماعة. طيب س دي عبارة عن إيه؟ زاوية داخلية بشكل رباعي. طب الشكل الرباعي مجموع زاوية كام؟ 360. طب دي كام يا جماعة؟ دي 90 برضه. اجمع ده مع ده يدينا 80 و90. 80 زائد 90 يا جماعة زائد السين كله بيساوي كام؟ 360. شكل رباعي يعني 170 زائد س بتساوي 360. اطرح مرة اطرح 170 من الطرفين يا جماعة هيدينا 190 يبقى متساوية. نختار ج. الشكل مربع طول ضلعه 6 وبداخله مثلث معين يا شباب. بداخله مثلث ومعين. طيب قول لي قارن بين مساحة المثلث ومساحة مين؟ المعين. بالنسبة لجعل المثلث تلاحظ مشترك مع نفس المربع في ايه يا جماعة؟ في القاعدة. إذا مساحته نصف مساحة مين؟ المربع كام في كام؟ 6 في 6 ب36. يبقى المثلث بكام؟ 18 النص. طب يا جماعة المعين طبعا الطول ده اهو 6 وده كمان 6 يبقى هو في الأصل مربع. خلي بالك تمام كده. مساحته بتساوي ازاي ما جبت القدرة يا جماعة؟ لو عندي مثل أكتر ما عنديش الأضلاع أعمل إيه؟ نص القطر الأول القطر التاني. يعني دي ب3 في 6 بكام؟ برضه ب18 يبقى ج. يبقى أنا عندي هنا قاعدتين يا جماعة. أول قاعدة بتقول لك إيه؟ إذا عندك مثلا شكل مربع مستطيل أي حاجة في مثلث هنا مشترك معاه في نفس القاعدة فالمثلث يا جماعة نص مساحة من المستطيل أو المربع. دي القاعدة الأساسية اللي شغال عليها. القاعدة التانية إذا عندك مثلا مربع أو عندك معين مثلا كمثال هديك مثال تاني من عندي. إذا عندك مثلا معين يا جماعة معين هنا مثلا ده 8 وده 10 مثلا يا جماعة عايز مساحته أعمل إيه؟ أقول له نص في 8 في 10 نص. هضرب القطرين يا جماعة. والنص في 8 و4 10 يبقى كام؟ 40 وهكذا يعني. 5 سيارات انطلقنا من نقطة
محددة بسرعة متساوية ويكونوا في نفس الوقت، يتحركوا في الاتجاهات الشرق والغرب وشمال شرق شمال غرب جنوب جنوب غرب. ما هو الشكل الناتج يا جماعة؟ انت عندك شكل عامل ازاي؟ نحاول نعمل كده شكل كده يا جماعة. هو طبعا نقطة انطلاق في النص عند مركز يا جماعة. هو قال اتحرك مثلا مرة في الشرق هنا بس نفس المسافة جماعيا كده، وشمال شرق يا جماعة هنا كده تقريبا، وعندك شمال غرب كده، وعندك كمان جنوب هنا يا جماعة هو، وجنوب غرب هنا كده يا جماعة. الشكل ده عبارة عن ايه؟ أوصل كده شكل الناتج أهو. شكل فيه كام ضلع؟ 1 2 3 4 5 وغير منتظم. اختار خماسي غير منتظم. خماسي غير منتظم. نون سالب نون بتساوي نون فين يا جماعة؟ قيمة 2 بتساوي كام؟ هجرب الحلول. ممكن تجرب أو ممكن تختصر على فكرة. ممكن تختصر مثلا تقول مثلا إيه؟ فاصل مثلا نون في نون مع نون في نون يا جماعة. نون أس سالب واحد نون أس سالب نون بتساوي واحد. معناها نون بكام؟ لازم تكون بواحد. واحد أس واحد أو أس سالب واحد نفسها. مفيش حل تاني. الحل عندك كده بكام؟ بواحد. لو جربت أي رقم تاني يطلع رقم مختلف. أو